السلام عليكم. عندنا واحد لي زوتي تنخدموهم بهم مجال اكسل. مثلا الا بغيت نسالكسيوني هاد الطابلو كاع كله فيه 183 اسم. اذا واحد الطريقه بسيطه جدا هو تنضغط على كنترول، تندير كنترول و سيمulتاني هي رمز الضرب تتسلكسيوني تو لو طابلو. اذا نعاودو هنايا، اذا هنايا غادي ندير كنترول ايطوال ها هو. اذا تمت العمليه. شوفوا هنايا بان لو طابلو كاع كله تسلكسيونا في مره واحده. كنترول والرمز ديال الضرب. هنا غادي ندير واحد العمليه وهو غادي ندير سيليكسيوني كنترول. هنا درت كنترول ايطوال وغادي نمشي ندير هنا لو تري ديال لو تري ديال هاد لو طابلو. غادي ندير هنايا تريي دو ا زد ولا تري بيرسوناليزي. غادي ندير هنايا لو جروب وغادي ندير اجوتي ان نيفو. غادي ندير فيه الرقم الترتيبي باش يجيوني بشكل مضبوط. لاحظوا هنايا كاينه دو الجروب. هنايا كاين عندي هنايا دوزيام اني 6. علاش دو؟ اذا غادي نعاود مره اخرى كنترول ايطوال. ناخد ندير تري بيرسوناليزي لو جروب دو زد دو ا زد. هنا في ارتكبت الغلط. اذا دو ا زد وهنايا دو بلو بيتي او بلو كون. غادي تجينا هنايا اما غادي يولينا هنا بريمير اني. عندي هنايا 6 ديال الاقسام. اذا هذه العمليه. اذا كنترول ايطوال هذه شفنا هذه العمليه. ثم كاين العمليه الثانيه اللي غادي ناخد هي باغي ندير نجروبي المجموع. اذا جروبي غادي نلقاها هنايا في دوني وغادي نلقاها هنايا في دوني في هاد لاباغ في هاد لو منيو. وهنا غادي نمشي لدوني وغادي نمشي لجروبي باش ندير هاد العمليه. اذا غادي نجي لهنا وغادي ناخد بريمير اني حتى التالي ديالها وغادي ندير هنايا جروبي. ثم غادي ناخد كذلك القسم الثاني وغادي نمشي حتى التالي ديالو وغادي ندير هنايا جروبي ونمشي حتى القسم الثالث كذلك غادي ندير له جروبي. غادي تكونوا انا تنشوفوا هنا هذا الرمز هذا الخط هنا ثاني كذلك هذا القسم هذا. غادي نكليكي على جروبي ثم تنخلي واحد وتمشي لجوج وتمشي النهايه ديالو. هنايا غادي ندير جروبي كذلك جروبي. انا غادي نشوفوا على كيفاش غادي تتم العمليه. دوزيام اني 6 غادي ندير هنايا جروبي. اللي تلاحظوا هنا كاين واحد وكاين جوج هنا في الاعلى هنا على اليمين. اذا غادي ناخد غادي يعطيني هذا الشكل هذا. هاهما لي كلاس. ندير هنا سونطري. اذا هاهما لي كلاس هنا دوزيام اني. الا بغيت ناخد فقط هذا القسم هذا غادي ندير كليكي هنا غادي يجينا غير القسم الاول هكا. غادي نشتغل بواحد الطريقه اللي هي سريعه. اذا انا بغيت نبين المعطيات كلها غادي نكليكي على دونك دوزيام نيفو. اذا تيعطيني كلشي. درت بريمي نيفو تيعطيني لي كلاس. هاد زائد كذلك ممكن انني نخدمها بهذا الشكل هذا تعطيني غير اون سول كلاس. نعاود هنايا. اذا هما 6 ديال الاقسام عندهم هنا 6 ديال الزائدات. مشيت لهذا القسم هذا مثلا بغيت نفتحو بوحدو غادي ندير هاد العمليه. هي دوزيام اني 6 بريمير اني الاقسام الاخرين بقاو مجروبين. اذا هذه هي العمليه. بغيت ناخد نحيد جروبي غادي ندير سيليكسيون. نفس الشيء كذلك ممكن انني ناخد هاد المعلومات. مثلا بغيت نشوف المكان اللي ازدياد ولا ما باغيش نشوف هذه تندير كذلك تناخد لا ميم شوز تندير هنايا جروبي. بغيت مثلا لي ماتيير
لي ماتير مثلا غادي نحيدهم، مثلا غادي ندير هنايا جروبي، هنا غادي نمشي لهاد النقطة هادي حتى لهنا، غنخلي غير المعدل هنايا جروبي. الا كليكيت هنا تخلي لي نجروبيهم هكا، غادي تخلي لي الاسم والنوع، المعدل والرتبة. اذا هكا تتم تنشتغل على لي غرون طابلو ولا لي طابلو الكبار، وتنشتغل عليهم بهذه الطريقة هذه المبسطة. اذا هنايا عندي لو 1 وهنا عندي لو 2. الا بغيت نفتحهم غادي نشتغل ملي تنكمل الاشتغال، او غادي نشتغل غير على جزء منهم، غادي ندير هذه العملية هذه. اذا غادي نشتغل على هاد النقط، او مثلا غادي نشوف فقط عندي هنايا الاسم المعدل والرتبة. اذا هذه العملية. اذا في حالة ما بقتش عندي، ما بقيتش باغي هادو، غندير ديسوسي. اذا لي لي كولون بجوجهم لي ها هما، وهنا عاوتاني غادي ندير ديسوسي، وغندير ديسوسي كولون، ديسوسي كولون. هنا غادي ندير لاحظوا هنا غندير افيشي تو، هما غادي يخرجوا كاملين. الطابلو خدا هاد المنحى هذا. اذا هنايا شفنا العمليه ديال كونترول ايطوال، ثم اسوسيي. اذا تناخد المجال اللي باغيه، هنايا الرقم الترتيبي 2 3 هما هادو، انما كانوا مازالين جروبي. اذا غادي ندير هنايا افيشي كاين هنا ديسوسي افاسي لو بلون. انا حيدت لو بلون، هنا عطاتني الارقام. هنا في هذا المجال هذا اللي ما تفتحش غادي ندير له افيشي، جو كليك ضغط وغادي ندير افيشي او تفتح افيشي. اذا نخدم جروبي ديسوسي افيشي. شكرا على تتبعكم، والى الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله.